بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد. Bonjour les amis, soyez les bienvenus dans cette nouvelle leçon de la grammaire. Aujourd'hui إن شاء الله تعالى اليوم إن شاء الله تعالى سنخصص هذه الحصة من أجل التمارين التطبيقية الخاصة بدرس l'imparfait des verbes du troisième groupe الماضي الناقص لأفعال المجموعة الثالثة. إذا قبل أن نبدأ في التمارين التطبيقية فلا بأس بالتذكير بما رأيناه في الحصة السابقة. إذن على بركة الله. إذن ما هو الماضي الناقص؟ L'imparfait est un temps qui exprime le passé. Elle sert à exprimer la durée de l'action, l'habitude, la répétition dans le passé ou la description. Bien. الماضي الناقص هو زمن من أزمنة الماضي وله عدة استعمالات. إذن يستخدم في التعبير عن استمرار الحدث في الزمن الماضي أو للتعبير عن العادة أو للدلالة على تكرار الحدث في الزمن الماضي، كما أنه من الأزمنة المستخدمة في الوصف. مثال على ذلك Exemple Chaque jour papa arrosait les fleurs du jardin. إذن كل يوم كان أبي يسقي أزهار الحديقة. كل يوم chaque jour كان أبي يسقي أزهار الحديقة. إذن هنا كما تشاهدون لدينا le verbe arroser. إذن فعل arroser سقى يسقي. إذن صرفناه في الزمن الماضي الناقص وذلك لماذا؟ للدلالة على تكرار الحدث، أي أن الحدث يتكرر في الزمن الماضي، أو للدلالة على العادة، أي أن أبي كان دائما معتادا على القيام بسقي أزهار الحديقة. إذن ما هي العلامات المميزة للزمن الماضي؟ Alors, quelles sont les terminaisons de l'imparfait? Les terminaisons de l'imparfait sont AES, AES, AET, EONS, EOZ, AI, ONT. إذن بالنسبة للعلامات المميزة للزمن الماضي، إذن هي علامات ثابتة لا تتغير مع جميع أفعال اللغة الفرنسية، سواء كانت أفعال تنتمي إلى المجموعة الأولى أو الثانية أو الثالثة. إذن هذه العلامات هي كما قلنا AES, AES, AET, EONS, EOZ, AI, ONT. مثال على ذلك Exemple Je travaillais toute la journée. Je travaillais toute la journée. أنا كنت أعمل طيلة النهار. أنا كنت أعمل طيلة النهار. إذن لدينا هنا فعل عامل يعمل le verbe travailler. إذن صرفناه في الزمن الماضي الناقص. إذن بطبيعة الحال كما تلاحظون ختم le verbe travailler بالعلامات المميزة للزمن الماضي AES. إذن كيف يمكن صياغة الزمن الماضي الخاص بأفعال اللغة الفرنسية؟ L'imparfait de la plupart des verbes en français. إذن الماضي الناقص لأغلب أفعال اللغة الفرنسية se forme sur le radical. إذن هو يصاغ بالاعتماد على الحروف الأساسية. Le radical sur le radical de la première personne du pluriel, c'est-à-dire nous. إذن هو يبنى على الحروف الأساسية التي تميز الضمير الأول للجمع وهو nous, نحن، في الزمن الحاضر du présent de l'indicatif. En remplaçant كيف ذلك؟ وذلك بتعويض en remplaçant النهاية ONS par. إذن ذلك بتعويض حروف الزيادة ONS الخاصة بالضمير نو في الزمن الحاضر بالعلامات والنهايات التي يتميز بها الزمن الماضي الناقص، وهي كما قلنا سالفا AES, AES, AET, EONS, EOZ, AI, ONT. إذن مثال على ذلك كما تلاحظون هنا لدينا الجملة nous venons. Nous venons. إذن نحن جئنا. نحن جئنا le verbe venir. إذن قمنا بتصريف فعل جاء يجيء في الزمن الحاضر كما تلاحظون مختوم هنا بحروف الزيادة ONS التي تميز الضمير نو في الزمن الحاضر. إذن بعد ذلك نقوم بحذف العلامة المميزة للزمن الحاضر ونعوضها بالعلامات المميزة للزمن الماضي الناقص. فنحصل على الصيغة التالية Je venais
AES, tu venais AES, il venait AET, nous venions EONS, vous veniez EEZ, il venait AEONT. إذا هذا تذكير فيما يخص المفاهيم السابقة. إذا ننتقل الآن إلى التمارين التطبيقية الخاصة بهذا الدرس. إذا على بركة الله نبدأ بقراءة التعليمة. Mais les verbes suivants à l'imparfait. إذا المطلوب مني في هذه التعليمة تصريف الأفعال التالية في الزمن الماضي الناقص. إذا نبدأ أولا بلو فيرب être. إذا بالنسبة لفعل الكينونة لو فيرب être، إذا هو حالة شاذة لا تخضع للقاعدة العامة التي من خلالها نصرف جميع أفعال اللغة الفرنسية في الزمن الماضي الناقص، بمعنى أنه لا يبنى على الحروف الأساسية للزمن الحاضر. إذا كيف سيتم تصريفه في الماضي الناقص؟ إذا الأمر بسيط وسهل. إذا سنقوم بحذف العلامات المميزة للمصدر وهي RE ونعوضها بحروف الزيادة المميزة للزمن الماضي الناقص. إذا فسنحصل على الصيغة التالية: J'ai été AES, tu étais AES, il était AET, elle était AET, nous étions EONS, vous étiez EOZ, ils étaient AIONT, elles étaient AIONT. إذا كما تلاحظون فقط قمنا بحذف علامة المصدر RE وعوضناها بالعلامات المميزة للزمن الماضي الناقص. الآن ننتقل إلى الفعل الثاني ألا وهو le verbe avoir، فعل الملكية. إذا كيف سنقوم بتصريفه في الزمن الماضي الناقص؟ إذا الأمر بسيط. إذا لدينا طريقتان هنا، إما أن نصرفه في المضارع في الضمير نو ونقوم بحذف حروف الزيادة الخاصة بالحاضر بالزمن الحاضر ONS ونعوضها بعلامات الماضي الناقص، أو نتخلص فقط من علامة المصدر واغ، نتخلص فقط من علامات المصدر واغ ونحتفظ بالحروف الأساسية وهي A V A، الحرف A والحرف V. فنقول في الزمن الماضي الناقص J'avais AES, tu avais AES, il avait AET, elle avait AET, nous avions EONS, vous aviez EOZ, ils avaient AEONT, elles avaient AEONT. إذا ننتقل الآن إلى بعض أفعال المجموعة الثالثة التي سنعمل على صياغة الماضي الناقص الخاص بها، إلا أننا فقط سنركز خلال هذه الحصة على أفعال المجموعة الثالثة المنتهية بالحروف ER و WAR OER. إذا نبدأ بالفعل الأول. إذا لدينا هنا le verbe revenir وهو فعل من أفعال المجموعة الثالثة المنتهية في صيغة المصدر بالعلامة ER. إذا كيف سنصرفه في الماضي الناقص؟ إذا الأمر بسيط كما تقول القاعدة العامة. إذا نقوم بتصريفه في الزمن الحاضر في الضمير نو، ثم بعد ذلك نتخلص من العلامة المميزة للزمن الحاضر وهي ONS ونعوضها بالعلامات المميزة للزمن الماضي الناقص. هذه هي القاعدة العامة. لكن بالنسبة للفيرب revenir وهو مشتق عن le verbe venir، إذا وباقي الأفعال المشتقة عن le verbe venir، الأمر بسيط. يمكن أن نتخلص من علامة المصدر ER مباشرة ونعوضها بالعلامات المميزة للماضي الناقص. فنحصل على الماضي الناقص كما يلي: Je revenais AES, tu revenais AES, il revenait AET, elle revenait AET, nous revenions EONS, vous reveniez EEZ, il revenait AEONT, elle revenait AEONT. وكذلك الشأن نفسه بالنسبة للفعل الثاني وهو le verbe tenir، أخذ أو أمسك أو قبض. إذا بنفس الطريقة إذا سنتخلص هنا من علامة المصدر ER ونحتفظ بالحروف الأساسية TEN ونحصل على صيغة الماضي الناقص كما يلي: Je tenais AES, tu tenais AES, il tenait AET, elle tenait AET, nous tenions EONS,
vous teniez EEZ, il tenait AIONT, elle tenait AIONT. الآن ننتقل إلى أفعال المجموعة الثالثة المنتهية بالعلامة واغ في صيغة المصدر. إذا تخضع لنفس القاعدة، نصرف الأفعال في الزمن الحاضر في الضمير نو، نتخلص من العلامة المميزة للزمن الحاضر ONS ونعوضها بالعلامات المميزة للماضي الناقص، فنحصل على الصيغ الآتية. إذا كما لاحظتم بالنسبة لهذه الأفعال le verbe vouloir, pouvoir et devoir تخلصنا من علامة المصدر واحتفظنا بالحروف الأساسية أو الأصلية لكل فعل على حدة. بالنسبة للverbe vouloir احتفظنا بالحروف الأساسية vol، وبالنسبة لفعل pouvoir احتفظنا بالحروف الأساسية pouv، وبالنسبة لفعل devoir احتفظنا بالحروف الأساسية dev. ثم بعد ذلك نضيف العلامات المميزة للماضي الناقص كما هو مبين هنا باللون الأخضر. الآن ننتقل إلى آخر فعل وهو le verbe voir. إذا بالنسبة لفعل voir رأى يرى، إذا يخضع لنفس القاعدة العامة، وهي نأخذ الحروف الأساسية للزمن الحاضر في الضمير nous كما ترون الآن nous voyons، ثم بعد ذلك نتخلص من العلامة المميزة للزمن الحاضر وهي ONS، ثم نحتفظ بالجزء الأول من الفعل وهو الحروف الأساسية voix avec Y مع الحرف Y وليس مع الحرف I، ونضيف في الأخير العلامات المميزة للماضي الناقص. وهكذا أعزائي الطلبة انتهت حصتنا لهذا اليوم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، على أن نلتقي في حصة جديدة إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.